السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هحلل عرض سماك داون. بس قبل ما نبدأ في الفيديو عايزك تعمل اشتراك للقناة علشان عايزين نوصل 1000 مشترك بأسرع وقت، وما تنساش تعمل لايك للفيديو. فيلا بينا نخش على العرض. افتتح العرض كيفن أوينز بيدخل وبيقعد على طاولة التعليق عشان يعلق على العرض، وهنجيله في العرض لاحقا. دخل LWO كلهم، وريمستيريو بيتكلم بيقول ان انا خسرت من لوجان بول اللقب بتاعي، وكنت هكسب لولا القبضة الحديد اللي لبسها لوجان بول في ايده. فلولا القبضة دي ما كنتش خسرت المباراة. عشان يدخل كارليتو ويقول لريمستيريو: انت عمال بتتكلم على اسباب تانية للخسارة، والناس السبب الرئيسي وهو ان سانتوس اسكوبار هو اللي حط القبضة الحديد دي على الحلبة، واللي لوجان بول استخدمها. فسانتوس اسكوبار هو المسؤول عن خسارتك الماتش ده وخسارتك البطولة. فسانتوس اسكوبار اتضايق وقال لكارليتو: انت ازاي تتكلم وتقول عني كده؟ لحد ما كانوا هيتخانقوا، ونزل سانتوس اسكوبار من الحلبة، ونزل وراه ريمستيريو علشان يتكلموا مع بعض، علشان يدخل بوبي لاشلي ومعاه ستريم بروفيتس عشان يلعب بوبي لاشلي مباراة مع كارليتو، ويفوز بيها بوبي لاشلي في النهاية. ويبتدي الاعتداء من ستريت بروفيتس على كارليتو، علشان نلاقي سانتوس اسكوبار داخل الحلبة وعايز ينقذ كارليتو، ويجي وراه برضو ريمستيريو ويلحقوا كارليتو من بوبي لاشلي وستريت بروفيتس، لحد ما شفنا مناوشات بين سانتوس اسكوبار وريمستيريو. بدأوا يزقوا في بعض لحد ما بدأوا يضربوا في بعض، وسانتوس اسكوبار في الآخر اعتدى على ريمستيريو. فخلاص كده تقريبا هيعملوا عداوة ما بين سانتوس اسكوبار وري ميستيريو. وحتى خلف الكواليس سانتوس اسكوبار كان ماشي، فالمذيعة بتسأله بتقول له: انت ليه عملت كده في ري ميستيريو؟ قال لها: هو كان هيعمل كده قريب. فهنشوف القصة هتمشي ازاي ما بينهم. لكن كده اعتقد خلاص ان سانتوس اسكوبار تحول لهيل وانقلب على ال WO. جدير بالذكر ان بي فاب كانت بتتفرج على المباراة بين بوبي لاشلي وكارليتو. احنا شفناها العرض اللي فات كانت بتتكلم مع بوبي لاشلي، ومش عارف هما كانوا بيتكلموا عن ايه. فالمرة دي شفناها بتتفرج على المباراة بتاع بوبي لاشلي، وجالها في وسط المباراة اشانتي ومشوا مع بعض، فمعرفش ايه اللي بيدور ما بينهم. هنشوف ده في الاسابيع الجاية. تدخل بعد كده بايلي للحلبة وتتكلم وتقول إن إيو سكاي فازت بالمباراة زي ما أنا كنت عايزة، وهي دي البطلة اللي تستحق تشيل اللقب بتاع السيدات. فتستدعيها للحلبة علشان تتكلم معاها وتهنيها. فتدخل هي ايو سكاي تدخل مع داكوتا كاي وكاري سين. فبيلي تقول لها: كاري سين بتعمل ايه في الحلبة؟ هي مش معانا. واخر مرة كاري سين كانت موجودة في WWE ده اللي حصل، وعرضوا فيديو ان بيلي كانت بتضرب كاري سين في 2020. فكاري سين قالت لها ان انا مسامحاكي على اللي حصل ده، وبحترمك كزعيم الدامج كنترول، ومفيش مانع ان احنا نتصالح يعني. لحد ما دامج كنترول كلهم حضنوا بعض عشان تقاطعهم بيانكا بالير. تدخل بيانكا وتقول ان انا خسرت بسبب التدخل في المباراة، وان هي مش لوحدها، فتستدعي معاها برضو شارلوت فلير. وبعد كده تدخل اسكا عشان تتحدد مباراة سداسية ما بين دامج كنترول وبيانكا بالير وشارلوت فلير واسكا. بعد كده نروح لمباراة ما بين دراجون لي وسيدريك ألكسندر، ويلعبوا مباراة كويسة جدا بصراحة. الاتنين يعني عندهم مواهب رائعة. ويفوز في النهاية دراجون لي، عشان نروح بعد كده ل ال اي نايت يدخل الحلبة ويتكلم ويقول ان انا عملت بالظبط اللي قلت ان انا هعمله. عملت الفينش بتاعي على رومان رينز في كراون جول، وثبت 1 2 3. كل ده كان هيتم لولا تدخل جيمي اوسو. فقال ان انا ما انتهيتش من رومان رينز ومن البلاد لاين، ومش هنتهي منهم الا لما احصل على اللقب من رومان، علشان يقطعوا جريسون وولر ويخش يقول له ان انت عمال بتقول كل حاجة هي السبب الا نفسك، وناسي ان انت سبب الهزيمة الرئيسي. وبيقول له ان انت ما تستحقش تقف في حلبة واحدة مع رومان رينز. فال اي نايت قال لي جريسون وولر ان انت هتلاعبني النهارده،
وهتشوف بنفسك ان انا قادر اعمل ايه في الحلبة. ولعبوا المباراة وفاز فيها LA نايت في النهاية. وطبعا كيفن اونز على طاولة المعلقين عمال بيتريق على جريسون وولر واوستن سيري لحد ما دخلوا الاتنين، وجريسون وولر رمى ازازة المية او فضى ازازة المية على راس كيفن اونز لحد ما اتضايق كيفن اونز وخلاص جاب اخره وجري وراهم ونزل ضربة في الاتنين. بعد كده رحنا خلف الكواليس لبرومو لجيمي اوسو بيقول انت LA نايت بتقول ان انت ما انتهتش من بلاد لاين، وده كويس لان انا كمان ما انتهتش منك. هلعبك في ماتش الاسبوع الجاي. فتحددت مباراة الاسبوع القادم ما بين LA نايت وجيمي اوسو، ده غير ان سولو سيكوا هيرجع الاسبوع القادم ايضا. بعد كده دخل دامج كنترول علشان يلعبوا مباراة سداسية ضد بيانكا بالير وشارلوت فلير واسكا، وكانت مباراة كويسة لحد ما في وسط المباراة بيانكا بالير جت تسلم على اسكا عشان تدخل بدلها، لحد ما شفنا اسكا ما رضيتش تسلم عليها واسكا قلبت على بيانكا بالير، وكده رسميا اسكا قلبت هيل. وشفنا اسكا بتقول لي كاريسين تعالي في حضني، وكلهم راحوا حضنوا بعض. وكده خلاص دامج كنترول بقى متكون من بيلي واسكا وايو سكاي وداكوتا كاي وكاريسين، 5. وفريق ده دلوقتي يا جماعة يعني يعتبر من افضل الفرق الموجوده في تاريخ السيدات كلها في WWE بصراحه، لان كلهم مواهب رائعه. وانا لسه كنت بقول في فيديو تحليل كراون جول ان نفسي يبقى في فريق ما بين اسكا وايو سكاي وكاريسين، فريق ياباني يعني. فحصل وهم كلهم اتجمعوا مع دامج كنترول. فالمهم ان شارلوت فلير اتضايقت ان اسكا اتقلبت عليهم، فبدات تضرب فيهم لحد ما كلهم اتجمعوا على شارلوت فلير وبيانكا بالير. وفي الاخر دامج كنترول وقف في الحلبة ورافعين ايد بعض، وانتهى العرض على كده. عرض ما فيهوش حاجات كتير بس يعني في حاجات كويسة. فتقييمي للعرض هو 6/10. متحمس للعداوة ما بين سانتوس اسكوبار وري ميستيريو، وبرضه متحمس للدامج كنترول لمستقبله في القادم، وعايز اشوف ايه اللي هيحصل لال نايت في المستقبل. هل هيكملوا بناؤه ولا هيتنسي على كده؟ فبس ده كان تحليلي لعرض سماك داون. قولوا لي توقعاتكم للعروض القادمة، وقولوا لي آرائكم في التعليقات. اشتركوا في القناة لو مش مشتركين عشان عايزين نوصل 1000 مشترك بأسرع وقت، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو. وبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.